السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة ضحى الكحلاني. اليوم غنشارك معكم كاطو كلاصي اللي كتجي ولا اروع، زوينه بزاف، لذيذه، ديال تحميرة الوجه الصراحه. والكلاصاج ديالها كيجي ميغوار، يعني فحال المرآة. وما تنساوش تدعموني بسبسكرايب ورن الجرس باش يوصلكم اي جديد، وما تنساوش لايك. وندوزو المقادير وطريقه التحضير. بسم الله. وغنبداو بمقادير ديال لانسيغ كراميل. وكنحتاجو 150 غرام سنيده، و60 غرام ديال الماء، و25 غرام جلوكوز، و5 ديال الاصفر ديال البيض، و60 غرام من القشطه الطريه اللي كتكون ساخنه، و225 غرام ديال القشطه الطريه كذلك، وجوج اوراق من الجيلاتين ولا غون فاني. اول حاجه كنديروا لا جيلاتين في الماء البارد باش كيرطاب لينا، كنوضعوه جانبا وكنمشيو نديرو الكراميل ديالنا. وكناخذوا كاسرونه وكنديروا فيها السنيده، وكنضيفوا الماء والجليكوز في نفس الكاسرونه على نار متوسطه. كنوضعوا الكاسرون ديالنا حتى كيتكراميليزا لينا داك السكر والجليكوز والماء كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل. انا كنحاول نخدم لكم بلا ترمومتر. وكنضيفوا عليه ديك الكريمه قشده الطاريه، يعني اللي كتكون ديجا ساخنه، حيت الحاجه البارده مع الكراميل كتحجر لينا. حنا خاصنا نتفاداو هذاك انها تحجر. من بعد ما انتهينا من الطهي ديال الكراميل، في اناء كناخذوا 5 ديال الصفر ديال البيض كنوضعوهم فيه، وكنضيفوا عليه الفاني، لاغون ديال الفاني، وكنزيدوا عليه القشطه الطريه. انا قلت لكم جوج عبارات ديال القشطه الطريه، قلت لكم 60 غرام و285 285 كنديروها مع البيض، و60 غرام كنديروها مع الكراميل اللي درناها مع الكراميل اللي كتكون ساخنه كيف ما كتشوفوا. وكنضيفوها على الكراميل حتى كيدفى لينا واحد شويه مع التحريك المستمر كيف ما قلت لكم. وكناخذوا فرشيطه وكنديروا هذه العمليه باش كنعرفوا ان لاسيغ ديالنا راه ناجحه 100%. وكنعصروا داك الجيلاتين اللي ديجا خليناه كيرطاب، كنعصروه مزيان مزيان من الماء، وكناخذوا البلونجون وكنبقاو نبلونجيو هذاك الخليط ديالنا، وكنديروا في واحد السيركل اللي كيكون القطر ديالو 20 سنتيمتر، وكنضيفوا عليه الخليط ديالنا. كنكونوا ديجا لوينا عليه السلوفان، وكنضيفوه في المجمد، وكندوزو نديروا البسكويت ديالنا. وكندوزو المقادير ديال البسكويت ديالنا. كنحتاجو 3 ديال الاصفر ديال البيض، وبيضه كامله، 110 غرام عجين ديال اللوز، 30 غرام ديال الزبده دايبه، و30 غرام ديال الدقيق، و30 غرام ديال الكاكاو، و3 ديال الابيض ديال البيض، وقبسه الملح، و50 غرام ديال السنيده. بسم الله كنبداو بطريقه التحضير. وكناخذوا اول حاجه هنا كاين، نعاود ناكد، 3 ديال اصفر البيض، وبيضه كامله، وعجين ديال اللوز، وكنطربوهم مزيان مزيان بالخلاط اليدوي. حتى كيرجع كريمي كيف ما كتشوفوا على هذا الشكل، حتى كيولي اللون ديالو ابيض. من بعد كنغربلو الدقيق والكاكاو على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا، ونضيفوا الزبده، وكنبداو نماغينيو
يعني ندخلو داك الدقيق والكاكاو في الخليط ديالنا على هذا الشكل. من بعد ما كندخلو داك الدقيق والكاكاو مع الخليط ديالنا حتى كيوليو علينا على هذا القوام، كندوزو نطربو داك 3 ديال الصفر ديال البيضات اللي بقاو لينا مع قبيس ديال الملح. من بعد ما كيصبح لينا القوام ديال البيض على هذا الشكل، كيكون شاد في راسو مزيان مزيان، يعني كيولي كريمي. كنزيدو على داك الخليط الاول على هذا الشكل بشويه بشويه. انا حتى درت لكم الفيديو باش ما يجيش طويل بزاف، يعني راه كنخلطو بشويه بشويه باش ما يطيحش لينا داك البيض ديالنا اللي طلعنا، حيت مع التحراك راه كيطيح. من بعد ما كنتهيو كناخدو واحد السيركل اللي كيكون كبر من داك السيركل اللي درنا، يعني 20 سنتيمتر. يعني ناخدو واحد السيركل اللي كيكون القطر ديالو 25 سنتيمتر، وكنديروه في الفران على درجة 200 درجة، وكيطيب هو دغيا دغيا، يعني حداو معاه ما بين 5 ديال الدقائق حتى 6 ديال الدقائق. خليو البسكويت ديالنا بما يبرد. غنمشيو نوجدو الطبقه ديال الفلوتين. كنحتاجو 60 غرام ديال البخالينه ديال اللوز مع 30 غرام ديال الفلوتين و 65 غرام ديال الشوكولا اولي يعني بالحليب، وكنضيفو عليه هذاك الفلوتين كيف ما كتشوفوا. وكنضيفو عليه كذلك الفلوتين، وكنبداو نخلطو على هذا الشكل. يعني هاد الطبقه ساهله ماهله صافي. وكنضيفوها على البسكوي بما خليناه برد لينا واحد شويه، ونقصنا من البسكوي باش يجينا مغطي شي شويه، باش فاش نخويو لاموس يعني يكون مغطي، يعني ما يبانش بزاف. من بعد كنسرحوا هذاك الفيوتشين على البسكويت ديالنا على هذا الشكل. غنمشيو نوجدوا لاموس او شوكولا، وكنحتاجو فيها 250 غرام شوكولا اسود من النوع الجيد، 40 غرام ديال السنيده، و4 ديال الاصفر ديال البيض، و230 غرام من الحليب، وقشده طريه 350 غرام بارده. وكنوضعوا الشوكولا على حمام مريم يعني بان ماغي، وكنوضعوا حليب كذلك كيدفى لينا واحد شويه على هذا الشكل. وكناخذوا الصفر ديال البيض كنخلطوه مع هذيك السنيده كما كتشوفوا على هذا الشكل. كنخلطوه مزيان مزيان. من بعد ما خلطناه شويه كنضيفوا عليه داك هذاك الحليب يعني الساخن مع التحريك. خاصنا نحركو مزيان مزيان باش ما يطيبش لينا داك البيض ديالنا. خاص ضروري شي واحد يحرك وانت تخوي مثلا، لان صعيبه هاد العمليه حيت يقدر يطيب لينا البيض ديالنا، وإلا طاب البيض كتعطي واحد البنه يعني ديال الزفوريه ديال البيض. وكنردوه في البوطه بعد ما خلطناه، كنردوه في البوطه
حتى كيبدا يتقل لينا الخليط ديالنا. لاحظوا معايا. من بعد ما كنديروا هاد العمليه يعني كندوزو الصبع ديالنا وما كيرجعش داك الخليط يغطي لينا على طراسه ديال الصبع ديالنا، كنعرفوا ان البيض طاب وتقل لينا الخليط، وكندوزو لداك الشوكولا اللي ديجا ذوبناه. من بعد كنبداو نضيفوا عليه هذاك البيض والحليب اللي طيبنا مع بعضياتهم على هذا الشكل. من بعد ما سالينا من تدخل البيض مع الشوكولا كناخذوا البلونجو كنبداو نخلطوا في هذيك لاباراي باش لا كان شي حبيبات ديال الشوكولا نبلونجيوهم باش ما يبقاوش لينا، يعني كيكون لينا الخليط ليس. كناخذوا الكريمه ديالنا اللي كتكون ديجا بارده وكنبداو نطلعوا فيها باش يسهل الطلع ديالها، يعني القشده الطريه كتكون ديجا في الثلاجه باش كتعاوننا في التطلع، ما كتاخذش لينا الوقت. من بعد ما طلع لينا الكريمه ديالنا كنضيفوها على داك الخليط اللي درنا فيه البيض والحليب والشوكولا، يعني كنبداو ندخلوا الخليط ديالنا بشويه بشويه على هذا الشكل، مع العلم انني كنضيفو غير النص ديال لا كريم فريش وكنخليو النص ديالها الاخر حتى كنزيدو عليه عاوتاني الخليط، يعني باش ما تطيحش لينا لاباغاي ديالنا على هذا الشكل. فهنا كنكونوا انتهينا من لاموس ديالنا، وكنجبدوا البسكويت ديالنا والفيوتين اللي كنكونوا ديجا درنا في المجمد، وكذلك لاسيرن ديال الكراميل حتى هو من المجمد بعد ما جمد لينا، وكناخذوا كذلك لاموس اللي انتهينا منها، يعني كتجينا على هذا القوام، وكناخذوا السيركل اللي كيكون كبر من لاسيرن واحد شويه وكنغلفوه بابي سلوفان وكنضيفوا عليه لاموس. اول حاجه كنضيفوا عليه لاموس على هذا الشكل غير النص، كنسرحوه على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. وكناخذوا لاسيرن ديال الكراميل وكنغرقوه في داك الهاموس شوكولا على هذا الشكل. من بعد كنضيفوا البقيه ديال لاموس اللي بقات لينا كيف ما كتشوفوا، كنسرحوها مزيان على هذا الشكل. من بعد كنضيفوا اخر حاجه اللي هو البسكويت على الجهه ديال الفيوتشين، وكندوزو نوجدوا الكلاصاج بعد ما كنديروه في المجمد، وكنحتاجوا في الكلاصاج كنحتاجوا 100 غرام ديال الماء، 187 غرام ديال السنيده، 187 غرام ديال الشوكولا من النوع الجيد يعني شوكولا اسود، و125 غرام حليب مركز محلى، و7 ديال الاوراق ديال الجيلاتين، و187 غرام ديال الجلوكوز. بسم الله. وكناخذوا اول حاجه ماء بارد وكنوضعوا فيه ورق الجيلاتين ديالنا في نفس الكاسرونه اللي دايرين فيها الجلوكوز، كنوضعوا فيها السنيده والماء وعلى نار مهيله كنديروها على البوطه، وكناخذوا الحليب المحلى في اناء. من بعد كنضيفوا عليه شوكولا اولي وكنسخنوا ديجا داك الماء، العلم انه 50 غرام هنا و50 غرام اللي درنا مع الجلوكوز والسنيده. ومن بعد كناخذوا الاوراق ديال الجيلاتين وكنعصروهم مزيان من الماء وكندخلوهم في بالبلونجو
في الخليط ديال الشوكولا والماء والحليب المحلى، وكنجبدو الكاطو كلاصي ديالنا اللي تجي كلاصات لينا مزيان. انا خليتها ليله كامله باش كتاخد يعني ما كتعذبناش في الكلاصاج وما كتعذبناش نهائيا في الخدمه. من بعد ما كنحيدو السيركل كيف ما كتشوفوا كتجي ليس، وكنبداو نكلاصيو في الكاطو كلاصي عفوا ديالنا على هذا الشكل كيف ما كتشوفوا. كتجي رائعه. هذا هو الكلاصاج الميغوار اللي كيكون رائع كيف ما كتشوفوا. انا قررت نزوقها بهذا الشوكولا اللي لونته بالدوغي، درت لها الفينيدات من الجانب. كتجي رائعه في قمه الروعه. والى نالت الاعجاب ديالكم ونتمنى تجربوها، والى نالت الاعجاب ديالكم ما تنساوش تدعموني بواحد لايك وسبسكرايب ورا الجرس باش يوصلكم اي جديد تاني. والى الفيديو القادم ان شاء الله.